عطرك غالي يا بنت نجاوي، ما أرضى لك الإهانة، ومن يوم شفتك الحب كل يوم يزيد، وما أرضى لك غير الكرامة. مكانك في قلبي ودمي ويجري بالوريد، شوفتي لك فيها الاشتياق والسعادة، شوفت غيرك عن النظر بعيد. لا ماني لك تبخلي علي من الحب والابتسامة، خلي حبنا صلب مثل الحديد، ولا غيرك ما أرضى أطلب لمسة. أدري قلبك كبير ما هو جديد، وبحبك أنا صامد ليوم القيامة.